مساء الخير جميعا. Good afternoon. Well, before preparing for this session, I had 3 challenges. The easiest was the seasonal allergy, but the second one was how to align this talk about payment systems in the theme of the conference. عم بيطالبونا بالعربي إذا إيش مشكلة؟ أوكي تفضل. إيش وجهك؟ اللي جنبي طلب بالعربي. التحدي الكبير كان بالنسبة لي أو 3 تحديات كانوا. أسهل واحد فيهم كان بالنسبة لي الحساسية الموسمية. بس التحديات الأكبر كان إنه كيف أجي على كونفرنس زي هيك وبدي أحكي عن payment systems, e-payments, e-banking وأجيب هذا التوك في الثيم اللي احنا بنحكي عنه في e-learning والتكنولوجي المتعلقة بالتعليم الرقمي أو السمارت whatever initiatives. الموضوع الثالث إنه كيف ممكن أنا أو التشالنج الثالث كان بالنسبة لي التحدي الثالث how can I fit أو كيف ممكن في 15 minutes أوصل أكبر قدر من المعلومات أو من الكلام العلمي. درويش. Well, درويش. in my agenda I put a couple of topics. بس بدأت الأجندة في some terminologies أو بعض المفاهيم عشان إحنا ما ضل أكررها وتكون مش مفهومة. حكيت عن بدي أحكي عن الانوفيشنز إحنا وين ماشيين والفيوتشر اللي جاي علينا. بدي أحكي عنها إحنا كبي ام اي بالستاين مونيتري اوثورتي سلطة النقد الفلسطينية. إحنا شو عم بنفكر اليوم، شو عم نعمل اليوم in parallel to the initiatives اللي عم بتصير في البلد سواء بتقودها الجامعات، الحكومة، الوزارات، المؤسسات. إحنا وين رايحين وشو عم نعمل اليوم. حبيت to highlight شيء على challenges and opportunities. وأنا بديت البرزنتيشن إنه how to put إنه هذا التوبيك في الكونتكست of e-learning. we'll leave questions لآخر شيء. في عندي أنا هون few terms إذا مروا خلال الكلام وأنا عم بحكي فكل واحد فيهم له معنى. الإلكترونيك بانكينج هي أي خدمات بنكية إلكترونية أنت وأنت تتعامل مع المصرف الخاص فيك تستقبلها. بتختلف تماما عن شيء اسمه الكترونيك بيمنت. الدفع الالكتروني يختلف تماما عن الخدمات المصرفيه الالكترونيه. الدفع الالكتروني هي انتر بانك بتكون بتدخل فيها اكثر من مصرف واكثر من وسيط. في مصطلح دائما كثير بنحكي عنه احنا وفي عندنا شراكه مع اكثر من طرف في موضوع اللي هو الشمول المالي. والشمول المالي هو واحد من الاسباب اللي توقعت انه الكونفرنس مثل هيك بالنسبه لي بقدر اعمل منه ترابط بين احنا اللي عم نعمل فيه وبين البيمنت سيستمز بشكل عام والاوبجكتيفز اللي احنا حابين نوصل لها. فالفاينانشال انكلوجن والشمول المالي من اهم عناصره اللي هي الفاينانشال ليترسي والتوعيه المصرفيه والاويرنس. وما بعتقد في افضل من الجامعات والطلاب والحقل الجيل القادم عشان يكون اداه من الادوات الهامه لتوصيل هاي الافكار وهاي البرامج التوعويه. الاي اف تي وين اي مكان تورد فيه فهي اي الكترونيك فند ترانسفير، اي تحويل الكتروني بغض النظر عن شكله بنسميه احنا اي اف تي. تشيك ترانكيشن موضوع الشيكات في البلد كلنا بنعرفه كلنا نشتغل فيه عندنا مشاكل فيه. احنا عندنا مبادره على التشيك ترانكيشن تعريفها انه الشيك بيوصل على البنك مجرد ما نعمل له سكان الكتروني the paper will die بضل النسخه الالكترونيه موجوده. كليرنج اند سيتلمنت هي عباره عن عمليات مصرفيه بنعملها احنا ناخذ نتائج بشكل تجميعي وبعد هيك احنا بنصفي هذه على حسابنا.
والمالتيلاترال بايلاترال كمان هي ثنائيه التسويه او على مستوى اكثر من مصرف. خلينا ندخل في الموضوع، يعني باعتبار انه كل ما تقدم هو مقدمه. ادخل في الموضوع وشوف نحكي التكنولوجيا وين رايحه، الثوره في مجال التكنولوجي وين رايحه فينا. احنا من الصبح عم نسمع برزنتيشنز ومتحدثين عم بيحكوا عن الانوفيشنز، عم بيحكوا عن الافكار المختلفه في موضوع الاي ليرنينج. انا حبيت تو هايلايت شيء جديد اليوم، انه عم بحكي لكم انا كمان انه هاي الانوفيشنز فيها اتجاه ثاني، انه البيمنت which is part of the cycle، من انك انت عشان تسجل في الجامعه you have انك تعمل البيمنت عشان الفيز، عشان الكورسز، عشان التريننج، عشان تشتري الكترونيك بوك، عشان تشتري تقرير، عشان وات ايفر انت يعني يو نيم ات. يعني انت بدك تشتري برودكتس، بدك تروح على جوجل تشتري ابلكيشنز، بدك تروح على ابل تشتري ابلكيشنز، يعني countless. يعني we cannot يعني determine how much services احنا we need to pay for. هلا هون بتيجي البيمنت سيستمز اللي هي part to complete هاي السايكل، to facilitate الشغل اللي عم تشتغلوه انتم. علشان انتم لما تيجي تحكي بدي اي ليرنينج and I have to contact Google to get application، بس I have to make payments، والpayments هي صغيره. يعني انت بتحكي عن $2 $3 على الابلكيشن. how can I do that؟ احنا في عندنا تشالنج على هذا الحكي. احنا اليوم عم نشتغل احنا كسلطه نقد قطاع مصرفي، خدمات شركات خدمات مصرفيه، عم نشتغل على موضوع how to facilitate your payments، خصوصا الماينر payments لهي السيرفيسز. الاندستري عندنا في البيمنت سيستمز ماشي باتجاهات سريعه جدا، متسارعه بصوره خرافيه. ابسط شيء الكارد بيمنتس. الكارد بيمنتس لسه في فلسطين عندنا مش منتشره بشكل افيشنت، بس this is the oldest technology مستخدمه في العالم. This is the oldest ولسه مش منتشره عندنا بشكل جيد. I'm not يعني هون بوجه يعني finger point to anybody، بس انا I'm just putting facts here. الكارد بيمنتس، الموبايل بيمنتس down the road جاي بعديها مباشره. عندي موبايل بيمنتس، سمارت فونز وين ما راح. يعني بتخيل عندنا في كل الحضور هون يعني 99% كلنا مع سمارت فونز. هاي السمارت فونز is a payment tool عشان البيمنت اندستري وعشان البيمنت سيستمز. فيرتشوال كاردز، البلاستيك كاردز هاي اللي عم ناخذها من المصارف عم تلتغى، عم بصير عليها اكس، عم بتصير فيرتشوال كاردز عندي مشبوكه على الاكونت تبعي في البنك، وانا فيرتشوالي بتعامل معها من خلال الالكترونيك ماشينز والالكترونيك ميديا. جوجل باي، ابل باي، امازون، هذول عندنا ليدرز في البيمنت سيستمز، خصوصا في الريتيل بيمنتس، الكترونيك بيمنتس، ليدرز. والكيرف تبعهم عم بيطلع يعني سبستانشالي، الجروث تبعهم عالي جدا. نيجي على مواضيع اكثر تعقيدا شوي، على الاي ماني وعلى الاي وولتس. في قبل حوالي اسف مره ثانيه عن المقاطعه 5 minutes بس عشان تايم مانجمنت. شكرا. الاي وولتس والاي ماني، يعني قبل فتره كنت في اجتماع مع البنك المركزي السويدي، فعم نحكي معهم ندردش، فعم بيحكوا على عمله الكترونيه. ما راح يكون في عندهم لا بيبرز ولا كوينز ولا انت معك تروح تدفع وتاخذ تشينج ولا شيء. انت عم تحكي انت اليوم عن عمله هي عباره عن ريكورد الكتروني. فما بالك عن الاي ماني، عن الاي وولتس. في حدا ذكر اليوم البيتكوينز في برزنتيشنز، سمعت عن البيتكوينز. البيتكوينز انه عمله عم تيجي على بلوك تشين تكنولوجي اول اوفر ذا وورلد، شغاله وين ما كان، عم بدها ولها ريتنج على الانترنت. احنا كاستراتيجي احنا وين رايحين؟ احنا اليوم عندنا ناشونال استراتيجي فور اي بيمنتس ماشيين فيها على مستوى الحكومي، على مستوى مجلس الوزراء طلعت فيها. ماشيين باتجاه الالكترونيك تشيك كليرنج. الشيكات رح تبطل تكون اعتبارا من نهايه العام هذا
راح تبطل تروح تقدمها على البنك وتستنى 5 ايام، انت راح تستنى نص ساعه لساعه. الار تي جي اس، اي سي اتش، اي تي ام سويتش، ايبان، كلها هاي مشاريع بنيه تحتيه لنظم المدفوع، لنظم الدفع. انا يعني كنت بتمنى انه يكون في عندي الفرصه والدكتور ما يحكيليش انه ضايل 5 minutes وانه احكي فيهم هذول لانه كثير مهمين. انا بس مضطر بس وخصوصا بس مضطر، وخصوصا انه الطلاب قديش بيطلعوا عليها، فيها بوتنشلز، فيها ريسيرش، فيها opportunities عاليه. التشالنجز اللي احنا عندنا في السوسايتي هون، احنا كاش اورينتد سوسايتي، احنا تشيكس اند كريدت انسترومنتس از كريدت انسترومنت، احنا بنستخدم الشيك في تسهيلات، وهي واحده من التشالنجز اللي احنا بنواجهها. الاكيوميليشن اوف كاش، وانا اذا كان في حد من المصارف هون immediately راح يعرف انا عن شو عم بحكي. لما accumulation of cash عند بليونز اوف شيكلز في المصارف كاش. كمان عندنا مشكله اكبر من هيك، انه احنا مالتي كرنسي، يعني انا بجوز معي دينار، انت معك دولار، الوضع معه شيكل، معه يورو، وكلنا عم نتعامل فيها، والاكسشينج ريت والتكلفه تبعتها. شو في عندنا opportunity عندنا هون؟ احنا في عندنا فرصه مع كل هالتعقيدات اللي انا حكيتها، في عندنا فرصه. احنا we are a young society and this is the biggest strength في المجتمع. احنا we are a young society. عشان هيك التشينج بالنسبه لنا كسلطه نقد احنا والقطاع المصرفي بنراهن على سهوله التشينج، لانه احنا young society، عندنا high percentage of education education penetration، وهي يعني برجع الفضل لجامعاتنا، مؤسساتنا، مدارسنا، مؤسساتنا الحاليه اللي بتوفر هاي المستويات العاليه من التعليم. فهاي البرسنتج كمان بتساعدنا. هاي برسنتج اوف سمارت فونز اند انترنت يوسج بنتريشن، هدول بالنسبه لنا هم السترينث او الفاكتورز اللي بقونا. وان اوبورتونيتي انا ما ذكرتهاش هون، انه احنا بشغلنا، ودكتور يعني يمكن تستاهل تنحكى في الجامعه، انه احنا في عندنا مشكله بالاكسبرتيز عشان نجمعها في البيمنت سيستمز تحديدا، في الالكترونيك بيمنتس. يعني وي ار يعني بنعاني حتى نطلع طلاب 1 2 3 4 جراجويتس مشان يشتغلوا في البيمنتس، مش بس عندنا بسلطه النقد، كمان بالقطاع المصرفي. ففي عندنا تشالنج، في عندنا مشكله، احنا يعني عم نقضي شهور، ويعني انا بحكيها في الجامعه، انا كنت متعمد اني احكيها في الجامعه هاي، ان بنقضي شهور عشان ناخذ موظف واحد عنده English language capabilities plus عنده شويه financial literacy وشويه مش كثير احنا يعني demanding يعني. ف this is a chance. The students اللي عم بيسمعوني, this is a chance. This is an opportunity you think about. الاي-learning بيوفر لك الريسورسز غير محدوده على الاي بيمنتس، على البانكينج، على الانفراستراكشر، على السكيورتي، كل اللي انت بتخطر في بالك، even free of charge. الريسورسز ار ليميتلس اليوم بالانفورميشن ايج، كل هالمعلومات متوفره لنا، بس احنا وي ريلي نيد يعني تو فوكس شوي على موضوع هاي الفرصه، خصوصا في الجيل، في الطلاب الجداد اللي عندنا طالعين يتخرجوا. How it fits, what I assume, it's all one cycle. It's all e-learning, e-trade, e-commerce, e-money, e-payments. It's all one cycle. ما بتقدر انت تبريك الدائره هاي او الحلقه هاي عند اي نقطه من النقاط. No way انك تقدر تعملها بريك. At some point بدك تروح تشتري سيرفيس، بعد هاي السيرفيس بدك تستخدمها في الاي-learning، عشان تشتريها بدك تدفع عليها. It's one full cycle عشان تبنيها. This is what يعني basically أنا هين عم بحكي عنهم، إنه هاو البيمنتس والإي-payments fits في هالكونتكست اللي إحنا عم نحكي عنه. I understand إنه الموضوع كبير والموضوع معقد ومش مجال الاختصاص المباشر للكونفرنس اللي إحنا فيه اليوم. الكونتاكت انفورميشن تبعتي موجوده هون، ايميل، بعث لي ايميل، واحنا في سلطه النقد مستعدين نوفر الريسورسز اللي انتم بتحتاجوها، انفورميشن، تريننج، كونفرنسز، ورك شوبس، كل اي شيء. يعني انا بحكي بالنيابه عن سلطه النقد هون،
هاي كونتاكت انفورميشن بتكون، واحنا مستعدين نساهم في اي شيء. شكرا لكم وبعتذر عن اطاله دكتور ويعطيكم العافيه.